السلام عليكم ورحمة الله. إخوة الكرام، مرحبا وسهلا بكم. كيف نتوما؟ مزيانين؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هذه المنطقة هذه الواد الخميس اللي جات في أمسا، دخلنا مع السوق أمسا وخرجنا في الواد الخميس. هذا هو الواد اللي كيهبطنا من أمسا. إخوان هانتوما على الطبيعة غزالة، الله يرحمنا بالشتا يا ربي، الله يرحمنا. الواد شوية ناقص الماء، ما فيهش الماء بزاف، شاحت. هانتوما الطبيعة مزيونة، الدنيا مخضرة ولكن ناقصة الماء، الله يرحمنا يا ربي، الله يرحمنا. هانتوما شو لا دويرات، شو لا سكينة هنايا هذيك الأطلس، المنطقة ديالنا بني سعيد هادي جاو قرابين للواد، الدنيا غزالة هنايا. هاد الطريق ديالها شاطئ أمس الإخوان. هانتوما الجو بدا كيصفى شوية في الصباح، صباح شي نقيطات د الشتا خفافين، دابا طلع النهار هي خرجت شوية القويله. طريق أزلا دابا هي هادي فين أمسا دابا، باحة الاستراحة، جبل دازين يكون هو بغاتنا. في القهوة كاين. لا في القهوة. خمسة يا هذيك العقبة. الله القهوة بوخالنا ديالو. لا الفريفرة وكيبقى طايح.